شلون تقدر تراوس موبايلك 13 Pro Max بموبايل 15 Pro Max بدون ما تدفع اي شيء؟ هذا موبايلي 13 Pro Max وجبته المصطفى للموبايلات، راح اراوسه يمه موبايل زين وينصحنا بموبايل احسن من هذا ال 13 Pro Max. السلام عليكم. السلام يا حبيبي، ازيك؟ ابو شلونك؟ شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير. اقول لك هذا ال 13 مالي طق نبوري. ايش بيه؟ بطارية هبطت كلها والموبايل قام يعلق عندي، فاريد اغيره، خلصنا منه. شنو رايد بمكانه حبيبي زكو؟ اهم شيء يكون ماستر، ما اريد امريكي. تدلل. اريد نظام اقساط. خادم. اذا متوفر عندك على الماستر كارد. تدلل. شوف لنا جهاز وافحص لنا هذا وقل لي ايش قد القيم وايش قد الفرق على اقساط. وقلت له بالصوف افحص الموبايل على راحتك وانا راح اشوف له موبايل عارضه زين مستعمل حتى اخذه الي. صح كل الاجهزة متوفرة عند مصطفى، بس انا لازم اخذ واحد ماستر وكارتونته وياه. بالصوف حبيبي بشرنا، فحصت الموبايل؟ فحصته وجهازك كله تمام ما عدا انه البطارية نازله عندك. قل لي ايش قد يسوى، ايش قد يجيب سعر، امانه الله ولا تظلم بي. يسوى له 650. اكو باقي المحلات اعطوني بيه 550. وكل من ياخذ باللي يصرف له. زين انت هسه ايش تنصحني موبايل ماستر زين عندك والنظافة 95%؟ عندك 15 Pro Max، 16 Pro Max، 14 Pro Max، انت شنو تريده موجود. اسعارهن شلون يمك؟ يتراوح يعني من المليون و125 والتصاعد او التنازل. اريد ان هذا الموبايل تاخذه فرق وتحمل على ال 15 بموبايل زين. يعني هسه انت اذا تريد 15 Pro Max ايه. تعطي فرق 500,000. ماستر. ماستر. كارتون تو كيبل. كارتون تو كيبل. بلش كابتن، راويني ال 15 ايش عنده. ومحل مصطفى للموبايلات كل شيء متوفر عنده، الاجهزة المستعملة والاجهزة الجديدة، ومو بس الاجهزة، عنده الاكسسوارات، الحافظات، الغيرهن، الشاحنات، كله موجودة واصلي. ابو الصوف بشرني. حبيبي زكو. ايش لقيت لي من جهاز؟ 16 Pro Max و15 Pro Max. اريدك تنصحني واحد من هذن. عندك هذا فرق 850,000 على جهازك، وهذا فرق 500,000، هذا 16 Pro Max. وهذا ضمان ماستر وبطاريته 100%. حلو. وما مفتوح، واعطيك ضمان 10 ايام. حلو. 15. 15 Pro Max هذا بطارية 90، ذاكره 256، ضمان ماستر. انت ايش تنصحني؟ نصيحة خويه، انا انصحك بال 15 Pro Max. بعد ما اختاريت الجهاز ال 15 Pro Max بذاكرة 256 والنظافة 95%، وبدا يجهزه الي بالكفر واللزقه والحافظه للسماعه. بشرنا بالصوف وين وصلت؟ حبيبي نقلت لك كل معلوماتك من هذا جهازك القديم لهذا جهازك الجديد. عاشت وهذا ايدك. هسه صار جاهز للاستخدام. حبيبي هذا الماستر وشوف اجراءاتك بعد يمك. انتظرنا حبيبي شوية، راح تجيك رسالة على الرقم. اكثر شيء لفت انتباهي كل الايام نسمح بالتدخين ما عدا اليوم، شنو هذا المقصد بهذا الكلام؟ مصطفى كملت اجراءات الماستر كارد؟ كملت، استقطاع صار الكتروني كل شهر. كل شهر؟ 65,000 على مده 10 اشهر يساوي 650,000. زين مصطفى اريد شغله من يمك اخيرة. اي. اللي يجي من طرفي اريدك تعطيه هديه. تؤمر امر. شنو الهدية اللي راح تعطيها؟ هو الزبون يختارها، لزقه، حافظه، عدسات.